بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شباب، مرحبا بكم في هاد الحصة الأولى، حصة تقديمية لهاد la formation. Donc هاد الدورة التكوينية اللي درنا اللي خاصة بثمانية المباريات، غنشوفو شنو هما المباريات اللي غنوجدو لهم إن شاء الله، نشوفو ال programme شنو فيه، d'accord، والطريقة ديال الشرح ديال les matières de spécialité. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش قناة واتساب ديالنا، يحاولوا أنهم يسكانيو هاد ال code QR، غطلع لهم قناة واتساب. القناة هادي كنلوحو فيها أي جديد بخصوص الوظيفة العمومية، وكذلك مجموعة من les informations. ال QR الثاني خاص بال programme، donc ال programme ديال هاد la formation، donc فيه l'emploi وفيه détail كل module شنو غنقراو فيه، واضح؟ Donc حاولوا أنكم تسكانيو هاد les codes، وأي معلومة عندكم هاد les numéros في الشاشة، donc حاولوا أنكم تواصلوا معنا باش نوضحو لكم أمور أخرى. نخليكم هاد الفيديو ونرجعو نكملو الشرح ديالنا إن شاء الله. صدق الله العظيم. Donc بالنسبة لل programme de la formation كيتقسم على 4 parties: les matières de spécialité, la culture générale, dissertation, CV professionnel et les concours. Donc نشوفو les concours اللي غنبريباري ليهم في هاد la formation، ومن بعد نرجعو نشوفو كل عنصر بوحدو. Donc أول concours غنبريباريوه هو وزارة الاقتصاد والمالية، donc bac plus 2، bac plus 5. وزارة العدل، donc بالنسبة للمحامين القضائيين، أمناء قضائيين، وحتى المنتدبين القضائيين، bac plus 2، bac plus 3، bac plus 5. كذلك بالنسبة لوزارة الصحة، bac plus 2، bac plus 3، bac plus 5. بالنسبة l'ONDA أو المكتب الوطني للمطارات، donc حتى هما كيحطو bac plus 3، bac plus 2، bac plus 5. المندوبية السامية للتخطيط، donc كتلونسي les concours بخصوص bac plus 2، bac plus 5. الوكالة الوطنية للمحافظة العقارية، هاد ال concours فيه la sélection، يعني الناس اللي عندهم 12 في الدبلوم يدفعو لهاد ال concours، donc bac plus 2، bac plus 5. كذلك عندنا كذلك وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، bac plus 2، bac plus 5، و وزارة الفلاحة والصيد البحري، bac plus 2، bac plus 5. كما كتشوفو bac plus 3 قليلة صراحة في les concours. بالنسبة للناس اللي عندهم licence في l'économie، يحاولوا أنهم يدفعوا ال BTS libre، donc كتكون في بداية تاع شهر 1 أو نهاية تاع شهر 12، يدفعوا شي تخصص معين بحال finance comptabilité في ال BTS، ويوجدوا l'examen اللي تيكون في شهر 5 كنظن. Donc BTS libre يعني بحال bac libre، يعني كتمشي كدوز داك l'examen في داك النهار اللي حاطين لك، d'accord. وهاد الدبلوم هذا كيخول لكم أنكم إن شاء الله تدفعوا لهاد المباريات كاملين. Donc بعد ما شفنا هاد les concours اللي غنبريباريو،. اللي هما 8. ندوزو حاجة أخرى، نشوفو CV professionnel. Donc بالنسبة لل CV professionnel غتكون حصة غنشوفو فيها مجموعة من les informations اللي خاصهم يتوفرو في أي CV، d'accord، وشنو هما الحوايج اللي خاصك ما ديرهمش في ال CV باش يكون ال CV ديالك مقبول. وكما كنعرفو ال CV راه هو المرآة ديال الطالب اللي خاصو يقادو مزيان، وهو كيدفع للمباريات الوظيفة العمومية. Donc غنشوفو مجموعة من les informations اللي في ال CV، كل حاجة شنو خاصنا نديرو، شنو خاصنا ما نديروش. كذلك dissertation غنشوفوها. Donc غنشوفو dissertation، غنشوفو les conditions de forme، شنو خاصنا نديرو باش نقادو une présentation مزيانة اللي تجبد لينا القارئ، d'accord. وغنشوفو كذلك les conditions de fond، شنو خاص يكون في وسط هاد dissertation. في هاد الحال خاص يكون عندنا des chiffres خديناهم من des sites موثوقين. Donc خاص يكون عندنا مجموعة من les informations d'actualité باش نحاولو أننا نزيدوهم في ال développement ونكتبو ال sujet مزيان اللي غيمكننا باش ندوزو للشفوي إن شاء الله، surtout بالنسبة للناس bac+3، bac+5. Donc هاد النقطة مهمة بالنسبة لكم بزاف، حيت غالبا ال concours تيكون sous forme de dissertation. ندوزو les matières de spécialité et la culture générale. توصلنا بمجموعة من الأسئلة من عند مجموعة من الناس بخصوص هاد الدورة التكوينية. السلام عليكم أستاذ، شنو المواد اللي كاينين في هاد الدورة عندكم؟ أنا مدة ما قريتش، واش كتبداو من الأول المواد؟ بالنسبة للناس اللي قراو في 2010، 2012، 2014 إلى غير ذلك. السؤال الثالث، واش المواد عندهم نفس الأهمية في ال préparation؟ والسؤال الرابع، واش كاينة la culture générale في هاد ال formation؟ Donc هاد الأسئلة كاملين جمعناهم، d'accord، وحاولنا أننا نقادو واحد structure de la formation اللي غتكون واضحة وغيبان لكم شنو كاين في هاد la formation. كل structure de la formation غتقسم 4 parties. Partie 1 غنشرحو les matières de spécialité، partie 2 la culture générale، partie 3 correction détaillée، partie 4 planning de formation. Donc نشوفو les matières de spécialité اللي غنشوفو في هاد الدورة التكوينية. نشوفو هاد les matières de spécialité اللي عندنا. Donc عندنا la comptabilité générale، la loi numéro 9-88، la comptabilité analytique، le diagnostic financier، fiscalité، le CGI 26، la loi de finances، la gestion budgétaire، le management des organisations، les statistiques descriptives، les mathématiques financières، le marketing fondamental، les marchés publics et le droit du travail. Donc هادو هما les matières de spécialité plus كذلك les tests psychotechniques اللي غنشوفو في هاد الدورة التكوينية. Donc هاد les matières de spécialité غيتقسمو 3 groupes، groupe A، groupe B، groupe C. Donc هاد التقسيم مهم بزاف، علاش؟ Donc على حساب الوقت اللي عندك انت باش ت préparer، كل ما كان عندك الوقت طويل donc كت préparer هاد les matières كاملين. إلا عندك الوقت قصير، مثلا عندك واحد أقل من شهر، فحاول أنك تركز على groupe A، واضح؟ Donc groupe A فيه comptabilité générale، la loi numéro 9-88، comptabilité analytique، le diagnostic financier، fiscalité des entreprises، management des organisations et la gestion budgétaire. هادو مهمين بزاف، حاولوا أنكم تركزوا عليهم بدرجة أكبر، و surtout comptabilité générale بالنسبة للناس. Finance et comptabilité. الناس اللي عندهم ديبلوم في marketing ولا في RH، هاد la formation غتنفعكم بزاف. علاش؟ كل module كنبداوه من ال zéro، كل module كنختصرو ليه الوقت. Compta générale كنقراوها في عام كامل، ايامات التكوين ولا ايامات la fac، حنا غنشوفوها 5 الحصص، وغنشوفو واحد المعلومات مهمة و module غادي نحاولو نوضحو لكم بواحد الطريقة بسيطة. Groupe B فيه la loi de finances، le CGI 2026، statistique descriptive، les marchés publics، le marketing fondamental. Donc les marchés publics، هاد ال module ولا كيتحط، ولا كنلقاو مجموعة من des questions كيتحطو في les concours بخصوص les marchés publics، فاضطرينا اننا نزيدوه la formation. اذا دخلتو اليوتيوب قلبتو على les marchés publics غادي تلفو كلشي، حيت الناس كيدخلو كيتعمقو فيه. حنا ما غاديش نتعمقو في هاد les marchés publics، غنشوفو الاساسيات اللي خاصنا نعرفوهم وحنا كنوجدو المباريات. Groupe C فيه les mathématiques financières، droit du travail، les tests psychotechniques. Donc هادو كيتحطو بواحد الدرجة أقل، حطيناهم في groupe C، واضح. بالنسبة كذلك غنزيدو في groupe C، غنزيدو GRH، d'accord، وغنزيدو les notions économiques بحال l'inflation، PIB، chômage، الى غير ذلك. غير هادو GRH و les notions économiques غنقادو PDF، d'accord، نقاد بطريقة مزيانة، des images، des couleurs، وغنصيفطو لكم. دابا غنشوفو الطريقة ديال الشرح. Donc خدينا على سبيل المثال la fiscalité des entreprises. هاد ال module كتعتبر من أصعب les modules اللي كيلقاو فيه بزاف les stagiaires صعوبة في الفهم، واضح. Donc حنا غن préparer بواحد الطريقة بسيطة بزاف. Donc ناخدو على سبيل المثال هاد ال module هذا كما قلنا. Donc أول حاجة اللي خاصنا نعرفو، كتكون حصة live في كل module، d'accord. كل module شحال من حصة فيه، بحال la fiscalité فيه 3 séances، TVA بوحدها، l'IS بوحدو، l'IR بوحدو، باش كل حاجة نعطيوها حقها. وكل حصة دوزناها الغد ليه كيتصيفط لكم l'enregistrement ديال la séance. كذلك كنصيفطو PDF، PDF كتصيفط قبل من الحصة بنهار اولا بنهارين، d'accord. Donc هاد ال PDF سوا كيكون résumé plus du QCM، اولا كنصيفطو résumé ومن بعد كنصيفطو PDF اخر QCM. بعد ما شفنا هاد المعلومات، طريقة الشرح. Donc الا خدينا la fiscalité، مشينا لل chapitre 4، l'impôt sur les revenus، l'IR. هاد ال chapitre بزاف كيلقاو فيه صعوبة صراحة. Donc نشوفو الطريقة ديال الشرح ديالو مثلا. Donc أول حاجة نشوفوها caractéristiques de l'IR. Donc شنو هما les caractéristiques de l'IR؟ Donc عندنا مجموعة من les caractéristiques نشوفوهم. حنا مغاديش نتعمقو، فقط نعطيو واحد النظرة عامة كيفاش كدوز الحصة. Donc l'IR est un impôt direct. فاش نقولو impôt direct يعني ما كاينش واحد l'intermédiaire entre l'entreprise et le trésor، d'accord. Donc l'entreprise كتمشي كتخلص l'impôt direct للدولة. L'IR est un impôt général. Donc l'IR كيتطبق على مجموعة من les revenus. شخص واحد يقدر يكون عنده مجموعة من مصادر الدخل، عنده revenu professionnel، revenu salariaux، revenu foncier، revenu des capitaux mobiliers، الى غير ذلك. Donc نتوما هادشي غادي ن détailler وه كتر في الحصة ديال la fiscalité بخصوص l'IR، شنو هما les revenus professionnels، شنو كنقصدو بهم، الى غير ذلك. Donc l'IR كيتطبق على هاد les revenus، يعني كيتجمعو كاملين وكيطبق عليهم revenu، ضريبة عفوا. كذلك l'IR est un impôt personnalisé. Donc شخص مزوج، شخص célibataire، ماشي بحال بحال كيخلصو الضريبة. Donc اللي مزوج كتكون عنده واحد la réduction على les célibataires، وغنشوفو ما يسمى ب les charges famille ان شاء الله. كذلك عندنا l'IR est un impôt progressif. Progressif. على حساب المدخول تاعك كتخلص، كل ما كان كبير كتخلص l'impôt كتير إلى غير ذلك. وعندنا كذلك l'IR est impôt déclaratif. Donc هاد النوع من الضرائب أنت اللي كتصرح بهم، أنت كتمشي برجليك كتقول لهم ها شنو عندي شنو عندي شنو عندي، واضح؟ قبل ما يجيك شي contrôle fiscal وتصدق وخلص واحد الغرامة كبيرة. Donc عطيناكم فقط هذا النموذج ديال الشرح، و وسط الحصة كيكون مجموعة من les QCM اللي خديناهم من مجموعة من les concours اللي دازو باش نختبروكم، باش نشوفو واش وصلنا لكم الفكرة مزيان. Donc فاش كنعطيكم مثلا هاد les deux questions، question numéro 2، question numéro 3، donc نتوما كتجاوبو في الشات، حنا كنشوفو ال chat، donc كيبان لينا اللي خطأ راه كنقولو عليه في وسط الحصة. مثلا أكرم راك غلطتي في هادي، ومن بعد كنحاولو نعاودو نشرحو ديك النقطة اللي مثلا فيها أخطاء كثيرة، واضح؟ وبطبيعة الحال حتى الأسئلة تاعكم كنجاوبو عليهم. كذلك في كل module كنحاولو نزيدو مجموعة من les vidéos، des vidéos صغار فيهم دقيقة 2 دقايق كيشرحو شي حوايج، d'accord؟ هاد les vidéos كيكونو مخدومين بطريقة مزيانة، كنحاولو نقلبو عليهم. الضريبة على الدخل راه هي ضريبة كتفرض على الاشخاص، بنادم، اشخاص ذاتيين، ما كتفرضش على الشركات ولا على الجمعيات. بنادم قاعدة فيها الفلوس اللي غادي تدخل لك في جيبك كربح كتخلص عليهم ضريبه. هذه هي القاعده. كيف ما كنتي بنادم مواطن مغربي ساكن في المغرب اكثر من 6 شهور خاصك تخلص الضريبة على الدخل، مزيان، بشرط انك تكون كتربح الفلوس. ما كنتيش كتربح ما كتخلص والو. Donc هذا كمثال. كذلك ما ننساوش ان عندنا la culture générale. بالنسبة la culture générale، كاينه la culture générale خاصة بالوزارات، d'accord؟ غنشوفوها في la partie ديال les concours، partie 4. وكاينه ثقافة خاصة بالمغرب حتى هي مهمه، كتحط بزاف. Donc la culture générale، خدينا مثلا وزارة الصحه. Donc هذا هو ال plan مثلا اللي غنشوفو في وزارة الصحه: système de santé، fonction et objectifs du système national de santé، financement du système national de santé، les qualités، les lois ou les QCM كذلك. هذه مهمة، les QCM ديال هاد الوزارة كنشوفوهم كذلك في وسط الحصة، حنا كنشرحو وكنعطيكم les QCM. Donc كذلك كنشوفو la culture générale خاصة ببلادنا المغرب. ما بقى شعبي العزيز إلا شيء واحد، أننا علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه ومن شرق المغرب إلى غربه. علينا شعبي العزيز أن نقوم كرجل واحد بنظام وانتظام لنلتحق بالصحراء ولنصل الرحم مع إخواننا في الصحراء. Donc بالنسبة la culture générale خاصة بالمغرب، donc غنشوفو أول حاجة الأحداث التاريخية اللي وقعت من 1900 حتى 2026، d'accord؟ آخر حدث اللي وقع هو القرار الأممي 2797، d'accord؟ وغنشوفو كذلك مجموعة من les chiffres خاصين بالمغرب، مثلا شنو هو أكبر سد، أطول نهر، إلى غير ذلك. وغنشوفو بعض الأحداث العالمية والتاريخ ديالها، d'accord؟ Donc إمتى وقعت الحرب العالمية الأولى، الثانية، شنو هما الأعضاء الدائمين في هيئة الأمم المتحدة، إلى غير ذلك. Correction détaillée، اللي خاصنا نعرفو أن كل مباراة كنخدمو ليها مجموعة من les concours اللي دازو. D'accord. Par exemple إلا خدينا وزارة الاقتصاد والمالية 2025، كما كتشوفوا ال présentation ديال التصحيح كيفاش كتكون على هذا الشكل. Donc هاد ال concours كان مقسم على 3 parties: la culture générale، la spécialité، dissertation. وهادشي كامل راه عندنا في la formation. Donc ناخذ على سبيل المثال question، أول question في la culture générale: en quelle année le Maroc a-t-il obtenu son indépendance؟ إمتى المغرب استقل؟ D'accord. الجواب بين 1956، بالضبط 18 نوفمبر. يقدر مثلا يعطيكم سؤال آخر: إمتى استقل المغرب؟ واش 18 نوفمبر؟ واش 19 نوفمبر؟ D'accord. فردوا البال. Donc كل سؤال كنحاولوا أننا نعطيكم معلومات أخرين. مثلا في هذا السؤال هذا، المغرب استقل في 1956، ولكن اللي خصنا نعرفو أن المغرب كان محتل من طرف قوتين، القوة الفرنسية من جهة والإسبانية من جهة. فالمغرب خدا الاستقلال تاعو على القوة الفرنسية في 1956، و بالحنكة ديالو الراحل الملك حسن الثاني رحمه الله، قدرنا أننا نكملو الوحدة الترابية ديالنا واسترجعنا الصحراء المغربية في 1975 عن طريق المسيرة الخضراء. ما بقى شعبي العزيز إلا شيء واحد، أننا نموذج آخر، وزارة العدل، نشوف المباريات. مثلا هذه مباراة المحامين القضائيين دازت في 25 يناير. Donc question numéro 2, parmi les auteurs suivants, lequel ou lesquels font ou fait ou font partie de l'école des relations humaines? Fayol, Maslow, Herzberg. Toutes les réponses sont fausses. Question numéro 10, sur la pyramide de Maslow, le besoin situé en troisième position de la pyramide est le besoin d'estime, de sécurité, d'accomplissement. Toutes les réponses sont fausses. Donc فقط هادو نماذج ديال التصحيح. ندوزو لآخر حاجة. Donc غنشوفو ال programme de أو pardon، planning de formation. Donc غنشوفو أول حاجة date de démarrage, l'objectif de chaque séance, heure de début de la séance, support pédagogique, enregistrement vidéo. أول حاجة نشوفوها date de démarrage. Donc حددنا بلي le 26/2 هو la date de démarrage، d'accord، ديال هاد la formation. Déjà خلينا لكم هاد l'emploi، donc groupe 2، emploi du temps، programme de formation، حاولوا انكم تشوفوه. Donc الا ما خدمتش لكم هاد الكود هذا، شوفوا الكود الاول في ال départ ديال la séance باش تشوفوا ال programme. Donc objectif de chaque séance، donc كل حصه كنصيفط لكم في الواتساب شنو غنقراو. مثلا séance 1 partie 1، la comptabilité générale. بالنسبة للتوقيت ديال الحصة، donc سواء من 8:30 حتى 10، زعما تكون حصة فيها ساعة، ساعة ونص، ساعة وربع، ساعتين، على حساب l'objectif ديال ديك الحصة، أولا نقدر نبداو من 9 حتى 10:30، أولا من 9:30 حتى 11. Donc بحكم حنا في رمضان فكنبداو حاليا من 9:30 حتى 11، d'accord. إن شاء الله مورا رمضان غنبداو الحصص مع 8، 8:30. Support، donc كما قلنا أي module عنده حصة live، وديك الحصة كتسجل كتصيفط لكم، وكذلك les PDF. Donc الحصة اللي كتسجل كتسجل بواحد الطريقة qualité مزيانة، 720 أو 1020، donc على حساب ال connexion ديالكم نتوما. وكتبقى عندكم la science ديما، d'accord. بطبيعة الحال خاصنا ضروري l'email ديالكم باش نفتح لكم هاد الحصة هادي. Donc l'email اللي كتصيفطو لنا النهار الأول كتصيفطو لنا مرة واحدة. Donc une fois كتكليكي على ال lien ديال ال Drive كتفتح لك الحصة، دخلتي بشي ايميل آخر ما كتفتح لك الحصة. Donc هادشي اللي كاين بخصوص هاد الدورة التكوينية. Donc أي سؤال، أي استفسار، عندكم هاد les numéros ديالنا، حاولوا أنكم تواصلوا معنا باش نعطيكم إجابات على أسئلتكم. واضح؟